عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. ان شاء الله بغيت في هذا الفيديو نقدم بعض النصائح للمقبلين على اجتياز امتحانات البكالوريا بما فيها الوطني والجهوي، انطلاقا من تجربتي الخاصه وتجربه الناس اللي قبل مني والناس اللي مورايا. دونك اول حاجه، اول نصيحه بغيت نعطيها في هذه الوقيته هي انكم اللي عنده ولا اللي عندها صديق ولا صديقتها من داك النوع المتشائم اسمح لي هذا النوع بين قوسين. دونك كاين واحد النوع كيبقى يجي عندك وكيبقى يقول لك بون هذا العام خايب، هذا العام داز علينا وجات كورونا وجات هادي والامتحان غادي يكون صعيب وما عرفت شنو غادي نديرو. المهم كاع دوك السلبيات وكاع كيبقى يعرضهم عليك، وهو من بعد صافي كينسى داك الشيء، كيمشي يخدم على راسو وانت كتبقى تفكر في داك الشيء وتعاود فيه بينك وبين راسك، ولا صافي هذا العام يدوز خايب ولا هذا. الا عندك صديق ولا صديقه من هذا النوع بلوكيه حتى يدوز ان شاء الله هذه الفتره، وديك الساعه بغيتي تهضر معاه انت حر. ولكن في هاد الوقيته بالضبط ما خاصناش نتلاقاو مع الناس، ولا بلوتو ما كاين من عندكم واحد لافونتاج انكم ما تلاقاوش مع الناس اي نوع. دونك هاد النوع هذا بالضبط كيأثر علينا سلبا وعلى النفسيه ديالنا وعلى التركيز ديالنا. دونك كنبقاو نركزوا مع السلبيات وكنخليو اننا راه خصنا نخدموا وخصنا نديروا بزاف د الحوايج. دونك اللي عنده شي صديق ولا صديقه من هذا النوع يقول لي اسمح لي تيجوز الامتحان ان شاء الله ونعاودوا الهضره ديالنا، حيت هاد الهضره ما تنفعك، ما غادت بالعكس الا ضراتك ما غاداش تنفعك. دونك حنا خصنا ان شاء الله في هاد الاوقات ديال الستريس وديال الامتحانات ودا خصنا شويه النفسيه تكون عاليه، يكون المورال طالع. ما خصناش داك النوع ديال الانسان اللي كيبقى يأزم فينا الله يجعل البركه. دونك هذه اول نصيحه. الا عندك شي واحد كيبقى يقول لك الوساوس الخايبه وكيبقى يقول لك السلبيات ديال المرحله، ارجوك بلوكي حتى تفوت هاد الاوقات ديال الامتحان، وديك الساعه بغيتي ترجع تهضر معاه انت حر. دونك ثاني نصيحه ان شاء الله بغيت نقدمها هذا النهار هي نظر للاشياء بنظره ايجابيه. الوغ كاينه كورونا، كان واحد الحجر بركنا شحال ديال الاوقات في دارنا، المهم اعتبروا انت هذا الشيء من الخير ليك. الوغ نتوما عندكم بحال مثلا البرومو ديال 2020 عندها ديزافونتاج على لي برومو اللي فاتوا. الوغ كو حنا كان عندنا البروغرام شارجي، يعني كتقرا العام كامل وفي الاخر كتسول على البروغرام كامل، ما كتعرفش فينا الدروس، فينا هما الدروس اللي غادي تحطوا لك من الدروس اللي ما غاديش تحطوا. دونك انت بالنسبه لك في هذه المرحله اعتبر ان هذا افونتاج ليك بانك ما كملتش البروغرام وغادي تسول غير في الدروس اللي قريتو. ما تبقاش عندك ديك الافكار ديال لا راه غادي يقولوا لنا شي حاجه ما قريناهاش، زعما يسولونا شي حاجه ما قريناهاش. راه امبوسيبل، راه الاستاذ ولا المشرفين على الامتحان راه ما هيبغيوش يحطموا التلاميذ. راه داكشي اللي قريتي راه هو اللي غادي تلقى ان شاء الله. يعني خذ هاد النيه ديال انك اللي قريتي هو اللي غادي تلقاو. دونك قلنا بتباعد على الاصدقاء المتشائمين، تنظر للاشياء بنظره ايجابيه. دونك عندك افونتاج ديال انك ما عندكش البروغرام كامل، دونك عندك واحد 4 ديال الدروس ولا 5 ديال الدروس كاع من كل ماتيير، ركز عليهم. ثالث حاجه هي انني بغيت نقول لك زعما باقي الوقت، الا باقي تا ما بريباريتيش مزيان باقي الوقت فين تبريباري، باقي لك ان شاء الله الايامات فين تبريباري، ماشي شي حاجه صعيبه. دونك كل نهار دير ماتيير مثلا دير فيها شي 2 دروس ولا هذا، راجعهم بالتمرينات ديالهم داكشي ان شاء الله يكون خير، باقي عندك الوقت. ثالث حاجه قلنا هي التركيز. رابع حاجه دونك ضروري غيجيك هذاك الاحساس ديال ستريس، ضروري غادي يجيك وقت غادي تزير عليك الحال، غادي تقول ما قريتش. هذاك شيء طبيعي في الانسان، يعني مع الامتحان كيجيونا داك الستريس وداك المهم كتحس بواحد الشده في النفس ديالك، ما قريتش، ما هادي شيء طبيعي، سواء قريتي سواء ما قريتيش غادي يجيك داك الاحساس ديال انك ما قريتيش.
ولكن كون على يقين انك الا قريتي شي حاجه وخا عقلك يقول لك راك نسيتيها، راه في لو جور ديال ليكزامان راك كتفكرها. على سبيل المثال بحال مثلا كنكونوا في شي لقاء ولا هذا مع الناس، كيكونوا كيذكروا شي كيهضروا ولا عندهم شي نقاش على شي موضوع، يعني انت عقلك ديك الساعه ما كيقولش لك راه فوالا راه هالمعلومات اللي عندك وهالافكار اللي عندك وهذه وكيعرضهم عليك. لا، كتبقى بشويه بشويه وانت كتصنت لدوك الناس، وعقلك كيبقى يعرض عليك في الافكار فكره بفكره موضوع بموضوع، وهذه معلومه بمعلومه، بحال داكشي في لو جور ديال ليكزامان. واخا تقول راك نسيتي كلشي، ولكن لا، راه عقلك ما حدك انت ودوك السويعات ديال ليكزامان كيدوزو، وانت كتبقى تسترجع في دوك المعلومات، وكتسترجع في داكشي اللي قريتي ايطاب باغ ايطاب. يعني راه حتى حاجه الا قل دخلتيها ليه راه ما كينساهاش ليك، راه ملي كتحتاجها راه كيجبدها لك وكيعطيها لك. يعني كون على يقين انك الا قريتي شي حاجه غادي تلقاها. امتى ما غاديش تلقى؟ الا ما قريتيش. داكوغ، انا داكوغ. دونك خامس حاجه واخر حاجه، توكل على الله سبحانه وتعالى. توكل على الله سبحانه وتعالى. يعني في لو جور ديال ليكزامان سير وانت كتقول راه الامتحان غادي يكون ساهل. هذه والله حتى هذه نقطه مهمه. الا مشيتي وانت غادي في الطريق مثلا كتقول الامتحان غادي يكون ساهل، الامتحان غادي يكون ساهل، الامتحان غادي يكون ساهل، بهاد العباره كيفاش كنرددها؟ بقى تردد في نفسك الامتحان غادي يكون ساهل، الامتحان غادي يكون ساهل، الامتحان غادي يكون ساهل. وان شاء الله عرفتي باذن الله ملي كتنزل الورقه ديال الامتحان فوق الطاوله، كتبقى تشوف غير كيبقاو يبانوا لك غير الاسئله اللي انت كتعرف اليوم، ما كيبقاوش يبانوا لك هذوك لي ديفيكولتي ولا هذا. لا بالعكس، كتبقى كطيح عينيك على ديك الاسئله اللي انت متعود عليهم او لا فايت شايفهم او لا كتعرف تجاوب عليهم. كون على يقين، قل بسم الله توكلت على الله، قرا الدعاء ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري وحقق مطلبي يا رب، ويسر لي فيما لما فيه خير لي. وصافي، قرا كاع الادعيه اللي انت اللي دعي الله سبحانه وتعالى كيف ما بغيتي بالطريقه اللي بغيتي انت. صافي، وشوف الورقه ديالك، شوف تاكد من عدد الصفحات اللي خصهم يكونوا عندك. راه كيكونوا الفوق كاين عدد الصفحات. يعني هاد دي كومون ديراج، هاد واحد الخطوات اللي كينقصوا شويه من داك ستريس. يعني اول حاجه تبدا بالدعاء، ثاني حاجه شد الورقه ديالك، شوف الفوق عدد الصفحات اللي خصهم يكونوا، قلب الورقه ديالك واش عندك الصفحات هما باش بلا ما تكون ناقصاك شي صفحه، مثلا شي خطا مطبعي ولا شي حاجه تكون ناقصاك شي صفحه وتستريسا في الوقت ديال الامتحان ما تلقاش عندك الورقات كاملين. دونك قلنا اول حاجه دير الدعاء، ثاني حاجه تاكد من عدد الاوراق اللي في الامتحان اللي خصهم يكونوا عندك واش هما النيت اللي عندك، تكتب الاسم ديالك ومهم دوك المعلومات اللي كنكتبوا والرقم الوطني وهذا وتوكل على الله سبحانه وتعالى. وما تقراش مثلا الاسئله كاملين، يعني خصك تاكد زعما تقرا داكشي، ولكن قرا لي غران تيتر، لا دوك العناوين الكبار. يعني واش هذوك الدروس انا ولا دوك لي بارتي في الدروس واش انا يعني عارفهم، كوم سا كيبقى العقل ديالك بشويه كيبقى يسترجع في دوك المعلومات. غير قرا لي غران تيتر بحال هكا، قرا لي غران تيتر الاول الثاني الثالث الرابع باش تعرف شحال باش تبدا، حيت ماشي بالضروره انك تبدا من التمرين الاول ولا التمرين الثاني ولا هذا تمشي بالتسلسل. يعني قرا لي غران تيتر وزرب على داكشي اللي كتعرف ليه. الا زربتي على داكشي اللي كتعرف ليه، مشيتي لداك التمرين ديك البارتي اللي كتعرف ليها واللي انت ضابطها وخدمتيها هي الاولى، واخا تكون التمرين الاخير في الامتحان، يعني بحال كتعطيك واحد لو بوين ديال موتيفاسيون، وهذا يعني كتموتيفيك باش انك تكمل الامتحان كامل. الوغ كو لا بديتي بالتمرين الاول، انت مشيتي بالتسلسل التمرين الاول مثلا فيه شي صعوبه ولا شي حاجه بحال ما عرفتش، كتبقى تقول لا باقي الوقت خصني نكمل هذا التمرين. الوغ كو لا مشيتي للتمرين الاخر غادي يكونوا فيه نقيطات اكثر وتقدر تخدموا بالزربه. دونك بدا بهكا، بدا بالتمرين اللي كتعرف ليه، وديك الساعه لا ولا النيفو ديال لي زيكزيرسيس بحال بدا ديك الساعه من الاول من الثاني وانت غادي. وان شاء الله يوفق جميع التلاميذ يا ربي بدون استثناء. الله يوفقكم، واللي باغي ينجح
الله ينجحوا، واللي باغي اون بون نوت الله يسهل عليه في اون مونسيون اللي تكون كبيره يا ربي، والله ولي التوفيق، والله يعينكم يا ربي، وان شاء الله كلشي يدوز بخير وعلى خير، يدوز احسن كاع ما كنتمناو يا ربي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.